حزن الطواريق لو ما يسلي خاطري ما بديت أطعنه، ولكن طعنت في المعاليق، مو بجرح الله سمرني كويته من أول. أضحك لو على خاطري ضيق، واليوم ضاق الصدر واهتز بيته، حصاه طاحت من حصى قمة طويق، من بعد هارج من الغلاء ما رقيته. أنام من طول السهر وارجع أفيق، واجمع خواطر ليلي اللي سريته، أبيات فيها من قصيدة العشاشيق، وابلغ منه واصدق من اللي قريته. انفسروها قلت من غير تعليق، ومبينت لابن عمنا خيته، ملفاي مقدام الوجيه المطاليق، اللي اليوم ندبر الوقت جيته، ما هو ملفق حولي الهرج تلفيق، في لازمي لا رحت يمه لقيته، من لابت مثل الجبال الشواهيق، وعلى الظروف عزومها مستميته، ربعي مضمن العهد والمواثيق، من طمع جار البيت في جار بيته. الموقع الرسمي للشاعر محمد من لابت مثل الجبال الشواهيق، وعلى الظروف عزومها مستميته، ربعي مضامين العهد والمواثيق، وانطمع جار البيت في جار.